السلام عليكم ومرحبا بكم اليوم معنا في قناة شيوات بيتية. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا ما تنساوش ديروا like و commentaire و share، ونبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. الوصفة ديال اليوم غتكون هي البطبوط صغير بارد. انا هنايا شديت المدخن، هذاك المدخن شديته وقطعته مربعات صغيرة، وممكن نتوما تحكوه في حكاكه غليظة. هنايا درت ال maïs، غندير جوج معالق كبار ديال الفرماج، سواء الفرماج الطاسه اولا الجبن اللي يعجبكم. وهنايا غندير قشده الطبخ على حسب العبار ديالكم. انا هنايا تقريبا درت شي 3 معالق كبار ديال قشده ديال الطبخ صافي. وهنا زدت جوج معالق كبار ديال الجبن. هنا غادي نزيد الزيتون مقرد حار مشرمل، ما كانش عندك ديري الزيتون عادي وزيدي شوية الحرة الا بغيتي. انا عزيز عليا صراحة ندير خيزو محكوك في هاد البطيبيطات، وغنزيد حتى les choux باش كيدير داك القرمشه صافي. وغنبدا نخلط. من بعد غادي نزيد بطاطا مسلوقة. انا هنا درت بطاطا مسلوقة حكيتها، درتها في بلاصة البيض. الا ما كانت عندكم بطاطا مسلوقة ديروا البيض، كان عندكم ما كانش عندكم البيض ديروا بطاطا مسلوقة. انا هنا حبيت نغير ودرت البطاطا مسلوقة صافي. من بعد غادي نزيد لانشون، حتى هو غادي نحكو في الحكاكه الغليظة. المهم انا هنايا déjà عندي بطيبيطات صغار حليتهم، غادي déjà حطيت لكم الفيديو ديالو قبل من هذا الفيديو هذا، غنحط لكم الرابط ديالو في هذا في الوصف صافي. حليت انا البطيبيطات ديالي وصافي غنبدا نعمرهم هنايا. ايوا هنايا غادي نعمر البطيبيطات ديالي الصغار كاملين، وغادي يكون هنايا سالي الفيديو ديالنا بالصحة والراحة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي مع وصفه جديدة ان شاء الله. bye bye عليكم.